لو انتوا ما شفتش الاجزاء اللي فاتت من حكايه لوفي الاسطوريه يبقى خش شوفها الاول. في الجزء اللي فات شفنا الطاقم بيحاول يهرب من حاكم الشمس، لكن حاكم الشمس بيجري وبيحاول يمسكهم، لكن نايم بتضربه بصاعقه عملاقه وبيقدر لوفي يكسر الجدار. ترى اللي هيحصل ولا يا ترى هما كده هربوا من المكان ولا لا؟ عشان ما اطولش عليكم اكتر ما تنسوش تصلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بنشوف العمالقه بيدوروا على لوفي والباقي، لكن طبعا مفيش اثر ليهم وبيقرروا ينطوا في البحر عشان يدوروا عليهم، لكن فرانكي بيوقفهم يقول لهم اوقفوا هذا البحث، وبيكونوا مصدومين منه. ازاي نوقف البحث؟ مش هم اصحابك برضو؟ بيقول لهم سلام مش اي سفينه دي صعبه تغرق، هم هيكونوا احياء. بيقول لهم جيمبي اتكلمت مع القروش وما لقوش حاجه في البحر، هم تقريبا هتلاقيهم على الجزيره قريبه، هنحاول نقابلهم في الباف. كده كده واجهتنا واحده، وبيقرروا يروحوا الباف ويستنوهم وما يعرفوش انهم اصلا في الباف. وبنروح للباف وبنشوف قرى على قمه الجبل، بيكون لوفي والباقي خرجوا من مدينه المكعبات، بيكون الجو بارد جدا وبيهرب منهم سكات، وبتكون نامي بردانه ومتضايقه جدا، وبيلاقي لوفي وقصه بشجره عملاقه جدا، وبيكون المكان كبير، وبيلاقي قصه بجسر كبير وطويل جدا، ولكن الجسر يمتد لغايه فين بالظبط؟ احنا لازم نتقدم، ده الحل الوحيد. قلعه حكم الشمس ورانا ولسه كانوا هيمشوا، وبيلاقوا الجسر بيتحرك وبيكون في حد بيقرب منهم، وبيكونوا عمالقه، وبيكون جرد وبرد، وبيكونوا رايحين لرودو وهو بيكون حاجه الشمس، وطبعا عارفين ان هو جاب السفينه هنا، وهو بيكون الغراب بتاعه اللي جابها، وبيكون قصه فرحان لانه اخيرا في الباف، وبيكون لوفي عاوز يخرج ولكن نامي تمسكه، يقول لها دول طيبين هيساعدونا، لكن لسه هيكلمهم ولكن تسكته نامي. يقول له سانجي يسمع كلام نامي، لكن ده بيشوف جيرد وبيعجب بيها، وبيبص جيرد وراهم لكن مفيش حاجه، وبيكملوا الطريق، وبيخرج لوفي والباقي وبيكونوا فرحانين، وبيكون قصه فرحان جدا، لكن ده بيعيط لان الجسر كبير جدا والفجوات فيه ضخمه، بتكون الغابه تحتهم مليئه بالذئاب، وبيكون قصه متضايق جدا. كله في ماشي بيشعر بحاجه غريبه، بيقول له زورو في ايه؟ بيقول له انتوا حاسين بالجو ده كانه مشحون بحاجه قويه، بيقول له تعالى نروح، وبيمسكوا سانجي، بيقول له مفيش حد هيروح، فبيقول لهم لوفي كملوا انتوا الطريق وانا هنزل الغابه ديت، ممكن ده يكون مصدر الثقه اللي سمعناه في البلاد المكعبات. وبينزل وبيكونوا مصدومين منه، وبنروح لسفينه العمالقه، بيكون دوري وبروج مصدومين لان الخبر نزل بيقول لهم انهم هاجموا الايج هيد واشعلوا النيران فيها، وكفاءتهم كانت 100 مليون بيري، مليار 800 الف مليون بيري، ودمروا الايج هيد برفقه لوفي، وكان مكتوب ان لوفي هو اللي قتل الدكتور فيجا بانج. بتسال بروك هم ازاي لقطوا الصوره ديت من لوفي؟ ده احنا حتى مش عارفين نشوفه بسبب سرعته الكبيره. بيقول له جيمبي عيون الجريده العالميه في كل مكان، اي حد بيلقط صوره وبيبيعها مهما كانت سعرها وبتكون عاليه جدا، وبتكون روبرت شافت علامه الصداقه الخاصه بلوفي ومش عارفه هي شافتها فين قبل كده. بيكون دوري فرحان لان لوفي على قدم مساواه مع احمر الشعر شانكس، وهيرودون كان عاوز يجي ياخدهم، وبيكون هو ابن سلاله الملك، هو كده بيكون امير الباف. بيقول لهم واحد بس حصلت مشاكل في الباف، وبيكون دوري وبروج متضايقين منه، احنا مش عارفين حاجه من المشاكل ديت مش كده برضه؟ بيكون العملاق متوتر وبيقول لهم المشكله جت واحنا مش موجودين، وبيقول الباف لديه ابن شرعي اخر للعرش، يعني كده هيرودون مش ابن الشرعي للعرش، يبقى ده على الامير الملعون، ده عمل افعال شريره جدا وتم تقييده، وكان بيحاول يهرب حتى تمكن كل محاربين الباف يحاصروه ويقيدوه تاني. ده ما عليه قوي جدا ووحش فعلا، كان بيسعى ورا فاكهه اسطوريه خاصه بالباف كانت تتوارثها العائله المالكه، ولذلك قتل والده واكل تلك الفاكهه، ويتم فك سلاسله ستكون نهايه العالم، انه عارق الباف. وبيكون لوفي نزل الغابه وبيفضل يدور على الصوت، ولكن بتظهر مجموعه من الذئاب وبيحاصروا لوفي، لكن لوفي بيسمع صوت الصراخ تاني وبيروح بسرعه لما يوصل وبيلاقي قيود، وبيكون عملاق وضخم بطريقه مهوله، ده حتى اكبر من العمالقه التانيين. هذا هو الامير الملعون، بيشعر به العملاق وبيقول له عرف عن نفسك، وبيقول له انا لوفي الذي سيصبح ملك القراصنه. بيقول له ملك؟ بيقول له احنا فين وانت مين؟ بيقول له انت مش عارف انت فين، انت لو كنت عارف ما كنتش جيت لحد هنا، انا ساخبرك، انت في مملكه محاربي الباف، ارض الحروب وورلاند، البلاد التي غرست نفسها للحروب اللانهائيه، البلاد الاقوى في العالم الباف، وانا مساجم نهايه هذا العالم، انا هو ملك الشمس لوكي. وتخلص الحلقه على كده. يا ترى اللي هيحصل؟ هل يا ترى هيقدر لوكي يتحرر من قيوده ام لا؟ ينهي ذلك العالم ده نعرفه في الملخص الجاي. ما تنسوش الاشتراك في القناه ولايك جميل على الفيديو.